قول لي شكون تتعاشر، نقول لك شكون انت. هذا راه ماشي غير مثل شعبي، هذه راه قاعدة في الحياة اللي معروفة من زمان. والدينا وجدودنا كانوا كيقولوها وكينبهونا باش نردوا بالنا من رفقة السوء، وكنسمعوهم ديما كيقولوا: مع من شفتك مع من شبهتك. كيكفي الناس غير يشوفوك مع من كتمشي ومع من كتقضي وقتك باش ياخذوا فكرة عليك وعلى شخصيتك. جيم رون واحد من بين المحفزين والمفكرين الأكثر شهرة وتأثيرا في العالم، واللي coach شخصيات كبيرة من بينهم توني روبنز، كيأكد هذه القاعدة بالقول الشهيرة ديالو: انت هو المعدل ديال خمسة ديال الناس اللي كتقضي معاهم اغلب الوقت ديالك. كاينه قصة قريتها في واحد الكتاب ديال جيم رون. موكا شافت واحد الطير مغطي عينه بجناح ديالو وكيبكي. سولاته: مالك كتبكي؟ الطير حيد جناح من على عينه وبان باللي ما عندوش واحد العين. قالت البومة: دابا عاد فهمت، كتبكي حيت الغراب طاير لك عينك. جاوب الطير: لا، أنا ما كنبكيش حيت الغراب طاير لي عيني، أنا كنبكي حيت أنا اللي خليته. الخلاصة: ما تخليوش شي واحد يخطف أحلامكم ويعجزكم على طموحاتكم، وما تخليوش شي واحد يغطي لكم عينيكم ويعميهم ليكم باش ما تشوفوش أحلامكم. راه سهل على الإنسان يتأثر سلبيا من غير ما يحس. المسؤولية والقرار كيبقاو على العاتق ديال كل واحد في الاختيار الناس اللي بغى يعاشرهم ويقرب لهم اكثر. غير ما تنساوش هاد القولة اللي غادي تنفعكم بزاف: مع من شفتك مع من شبهتك. إلا عجبك الفيديو دير لك like و abonner في القناة، غادي تلقى محتوى كيفيد كيف هاد.